السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبكامل الصحة والسعادة يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة نسألك بها شفاعة، اللهم امين. زي ما انتم شايفين كده انا هبدأ اليوم بتاعي بمج شاي جميل كده. شاي خفيف. طبعا انتوا عارفين ان انا مدمنة شاي وقهوة ونسكافيه واي حاجة من الحاجات دي بحبها قوي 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 يعني. فهعمل كده مج الشاي وهاخد كده جنبه كام قرقوشة. انتوا عارفين ان انا مش بحب اتقل يعني في الفطار. علشان كده بقى نبقى خفاف كده ونقوم نشوف اللي ورانا. فهفطر بقى كده الفطار الخفيف ده ونرجع نشوف هنعمل ايه. بصوا كده حبايب قلبي، انا كنت عامله تسبيكه للمحشي من بالليل، شوحت لها بقى الرز دلوقتي كده زي ما انتوا شايفين مفيش نقطه ميه، الرز متشوح تمام التمام. وكنت برضو مولعه كده على فرخه وحطيت لها البصل والطماطم. هي ما كانتش يعني هتتاخر في السوا، علشان كده حطيت البصل والطماطم بدري. زي ما انتوا شايفين كده بقى. كان عندي في الحوض يعني كام طبق كده، على كام مج، على كام كوباية، حاجات يعني كلها حاجات بسيطة. طبعا اي حاجة غير الحلل في الغسيل تهون بصراحة بالنسبة لي. بس طبعا لازم كده كده كله هيتغسل. لازم الحوض يتشطب، ولازم نشوف برضو اللي ورانا وكده، مفيش حاجة هنقول لها لا، علشان الدنيا تمشي وعلشان اليوم يمشي وعلشان الدنيا تفضل برضو نظيفة ومترتبة إلى حد ما. فزي ما انتوا عارفين ان انا بغسل الكوبايات الاول. وبعد كده بدخل بقى على لو في اطباق مثلا اللي هي الميلامين الفاتحه دي بغسلها، صيني، الحاجات اللي هي الفواتح. بعد كده بقى الاستانلس، لو في حلل بقى في الاخر. فبحب اخد يعني الحاجة اللي زي كده بالترتيب، علشان تفضل الحاجة برضو تفاصيلها نظيفة وكويسة كده. يعني كل حاجة برضو يبقى ليها وقت في الغسيل. ما ينفعش ان احنا نغسل الحلل الاول وبعدين الكوبايات والحاجات دي، فلازم نرتب برضو غسيل المواعين زيه زي غسيل الهدوم بالظبط بالنسبة لي. وكان عندي بقى غسيل ابيض، قلت كده برضو اشغل عليه الغسالة زي ما انتم متعودين معايا. بحب ان انا انجز بالذات الغسيل بدري، علشان برضو انشره والمه على اخر اليوم، ما بيتش الهدوم على الحبل وبالذات في الشتاء. حطيت كده مكيال من الاوكسي، وحطيت شوية من الخل وشوية من الكلور. بجد خلطة ممتازة، مهما اوصف على النظافة مش هوفيها. طبعا انتوا عارفين ان انا كنت سبت الرز بتاع المحشي يبرد، فهو دلوقتي برد تماما بقى بدرجة حرارة الجو اللي احنا فيه دلوقتي ده. فقلت خلاص بقى هقطع عليه الخضرة. انتوا عارفين ان انا مش بقطعها عليه غير وهي ساقعة خالص، علشان تفضل الخلطة محتفظة بريحة الخضرة وطعمها وريحة التوابل، برضو مش بحطها غير لما الخلطة بتبرد برضو. دلوقتي بقى كده بحط التوابل علشان بقى اقلبها كويس. حطيت 7 بهارات وحطيت فلفل اسمر. وطبعا الملح اساسي، انا ما حطيتش غير كده. يعني كل فين وفين كده على ما بحط مثلا شوية بابريكا، بس بصراحة المرة دي ما حطيتش، اكتفيت بالحاجات دي كفاية علشان تبقى. بصوا بقى حبايب قلبي، انا كنت خلاص جهزت الخلطة وجبت بقى الحلة بتاعتي علشان ابدأ ان انا احشي زي ما انتوا شايفين كده. بحط بقى في الحلة كده من تحت كام ورقة من الكرنب، بحيث ان هو يعني تحافظ لي على السطر الاولاني كده من تحت، ان هو يعني ما يتهريش او ما يشطش او الكلام ده كله، طبعا احنا عارفين.
فبتحافظ عليه جدا بصراحة. فرشت بقى كده وبدأت ان انا الف في المحشي. انا مش بحب اكتر له الرز ابدا، بحب الرز كده يكون في المعقول شوية صغيرين، علشان ما يطلعش بره الصابع، والحلة بقى تبقى يعني ما انتش عارفة الصوابع اصلا من الرز اللي هو بيبقى ما بين الصوابع ده لما بتستوي بيبقى شكل الحلة بصراحة وحش جدا جدا، يعني ما بحبش انا المنظر ده ابدا. فعلشان كده لما باجي احشي الكرنب بحط شويه صغيرين قوي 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 وبحطهم في نص الصابع، بحيث ان انا لما الف مهما يستوى ما يطلعش من جناب الصابع. وانتوا عارفين ان انا برضو بحب الصوابع الصغيره، مش بحب اكبر في الصوابع يعني، بحبها كده صغيرة، لان في مثل بيقول العين بتاكل قبل البق، وفعلا انا بعتقد بالمثل ده جدا يعني. فهكمل بقى المحشي ونرجع تاني نشوف هنعمل ايه مع بعض. طلعت برضو كده نشرت بقى الغسيل بتاعي، بحيث ان انا يعني يتنشر بدري زي ما انتم متعودين، والمه بدري وكده. انا زودت بقى المحشي بتاعي الشوربة علشان يستوي. انا بسويه بالطريقة دي، مش بحب ان انا اخلي السطر اللي هو الاخير ده يعني متغطي كده بالشوربة. لا انا يعني يا دوب بس بشوف الشوربة كده ما بين الصوابع، وكده بيبقى كفاية. وطبعا انا ببقى عارفة اذا كان الورق هيغيب في السوا ولا لا، فعلى حسب برضو كل واحد، وبيبقى عارف لما بيمسك ورقة الكرنب في ايده. وطبعا ما نسيتش بقى شوية الرز بتوع روان، انتوا عرفتوا بقى ان انا لازم بحط لها معلقة كده في طبق على وش الحلة، بتستوي على البخار بتبقى حلوة جدا جدا بصراحة. برضو المواعين بقى مكان الرز بتاع المحشي، ومكان الطبق اللي كان فيه الورق والرز والكلام ده. فطبعا مسكت الحوض برضو نضفته، مخليتش فيه اي حاجة خالص. وقبل ما ابدأ بقى غسيل كنت غيرت الفوطة، بحيث برضو ان انا يعني احط المواعين بتاعتي لما اغسلها على نظافة وكده. فغسلتهم، مفيش حاجة خالص بتاخد وقت، كل حاجة بتخلص والشغل بيخلص برضو. بس يعني انا ما بحبش ان انا اضغط على نفسي كل الشقة مثلا في يوم واحد. انا بحب ان انا اقسم الشغل على الايام، بحيث ان انا ما تعبش نفسي اكتر من اللازم. فلما الشغل بيبقى خفيف بتعمليه اصلا وانت يعني مبسوطة. انما لما بيبقى بقى يعني الدنيا مكركبة حواليكي، بصراحة بيبقى اذى نفسي. ما بتبقيش عارفة اصلا تبدأي منين ولا تروحي فين ولا تيجي منين. فالحاجة اول باول كده بتتعمل بتبقى خفيفة وبتخلص بسرعة. كنت قايله لماما على فراخ تجيبها لي، فهي جابت لي بقى التلاتة دول، جابتهم لي متنضفين وكانوا بصراحة زي الفل يعني. بس طبعا لازم اعيد عليهم بقى تاني غسيل وكده علشان اكيسهم واحطهم في الفريزر. الطبق ده كان فيه مية عليها ملح وخل. وقلت بقى يعني في الشطف التاني ابقى احط بقى ليمون وكركم وكده. بس ايه، يعني لازم يتشطفوا كده مرة الاول ويتنقعوا برضو شوية، وارجع تاني انقعهم بقى في المية بكركم.
بصوا ما شاء الله خليتهم زي الفل كده زي ما انتوا شايفين، وكده خلاص كانوا اتنقعوا يعني فترة كافية. كنت شطفتهم مرتين وهكيسهم دلوقتي واحطهم بقى في الفريزر على طول. كنت شارية برضو ذرة فشار، فجبت البرطمان اللي انا بحط فيه الذرة وفضيته كده علشان برضو يتحط مكانه. ما بحبش بصراحة ان انا اركن حاجة في اكياس، يعني كل حاجة لها برطمان بيتفضى فيه الحاجة وبيتحط برضو بيبقى منظم اكتر يعني. مسحت الرخامة برضو خليتها زي الفل زي ما احنا متعودين مع بعض. قلت كده بقى اعمل مج قهوة صغير، يعني حاجة كده تصحصحني بجد. كنت فصلت وكان لسه عندي حاجات كتير عايزة اعملها. لما بعمل القهوة لازم بعمل بالمعلقة دي، لان الكنكة يعني الحلق بتاعها من فوق ضيق شوية، فبتبقى بصراحة رخمة شوية وانا بلقم كده القهوة. فهي اصلا صغيرة برضو، فانا بعمل المعلقتين منها بمعلقة شاي واحدة، يعني انا عملت القهوة بتاعتي معلقة ومعلقة. يا سلام بقى على القهوة وجمالها، بصراحة من الحاجات اللي انا بتشوق لها جدا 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 يعني. انا شربها يدوب من شوية ورجعت برضو اتشوقت لها تاني. بس طبعا لازم امسك نفسي علشان يعني بجد صحتي يعني. الله المستعان، هشربها بقى ونشوف هنعمل ايه. دلوقتي بقى الهدوم ديت هطبقها. هي يعني ملايات سراير و كام فوطة كده للمطبخ وبرضو مفارش. فهبدأ دلوقتي ان انا اطبقهم علشان ادخل كل حاجة في مكانها. زي ما اتفقنا مع بعض برضو ان يعني ما نركنش غسيل. الغسيل اول ما نلمه من على الحبل او من على المنشر يعني نطبقه على طول ونحطه في مكانه علشان يفضي برضو مكانه وما يعملناش كركبة. انا بطبق الملايات بتاعه السرير عادي خالص يعني، بس قبل التطبيقة الاخيرة بحط فيها اكياس الخدادية واكياس المخدات، بحيث ان انا لما اطلع الطقم يبقى في المحتويات بتاعته، ما اقعدش بقى ادور يمين وشمال على كيس ولا على خدادية ولا كده. فبصراحة الفكرة دي برضو كويسة جدا يعني. ان انت تحطي كل حاجة مع بعضها. مثلا لو عندك ولاد صغيرين وكده، انتوا عارفين ان القطعة الصغيرة بتاع الهدوم دي تبقى رخمة جدا في الدولاب، فتحطي مثلا البوكسر مثلا في قلب الفانيلا، او مثلا بنطلون الترنج في الجاكيت. يعني تحطي كل حاجة مع حاجتها، بحيث ان انت لما تمدي ايدك تطلعي الحاجة من على الرف الحاجة تطلع معاكي بالمحتويات بتاعتها. فبصراحة انا بقالي فترة طويلة جدا يعني سنين بعمل الطريقة دي، وما اقدرش ان انا استغنى عنها زي ما انتوا شايفين كده. دلوقتي كده حبايب قلبي طبقت الهدوم بتاعتي، وكنت جايبة كمان شماعات علشان اعلق عليها الحاجة اللي هي محتاجة تتعلق في الدولاب على طول، بحيث ان انا افضي المكان وما اعملش كركبة، لاني ممكن انساهم ويجي عليهم غسيل تاني وكده، فالدنيا بقى بتتكركب على الفاضي.
فكده هيكون الروتين النهاردة معاكم خلص. يا رب يكون عجبكم وتكونوا كمان استفدتوا. لو عجبكم بقى ما تنسونيش بلايك. السلام عليكم.